تتذكري لما روحتي طيارتك عن قصد وماما عرفت؟ ايه هالحكي كتير قديم. انا قلت لها. سدرا كان لازم تعرفي، لانه ما كان في اي طريقه ممكن تعرف فيها غير عن طريقي. نارين كانت كثير فساده. وانا حاطه من shade 3.75، اللي بحبه فيه انه فيه تغطيه وكمان ال blending كثير كثير سهل. جو البنت الناعمة. جو البنت الكورية، كثير طالعه بشبه الكوريين انا. كثير ناعمة. okay سدرا، بس you're not gonna judge. ايه ممنوع اعمل judge انا بهالفيديو. so انا وسدرا كنا نروح بنفس المدرسة، وكان في عنا كافيتيريا وحدة بالمدرسة يعني بنتقاسمها. بتعرفي انه انا كنت كل يوم اخذ ساندويتش واحط الحساب عليكي؟ قولي والله. بتعرفوا انا كل مرة كنت روح بدي اطلب شيء من هالكافيتيريا كانت تقلي انت عليكي حسابات قديمة، انا اقعد انه اقول والله انه انا ما حساب. انا سبقت لسدرا وعملت my base، حاطه بس concealer. تخيلوا بلشت بال shade 4.5 وهي هي النتيجة وال glow اللي عطاني اياها. قبل فترة كنا انا وسيدرا عنا نفس اللون ونفس ال shade، فكنت اني بدل ال concealer الخالص اللي الي بال concealer الجديد لإلها بالشنطة. هي I'm sorry. قولي والله عن جد. انا اكيد بعرف لانه ال concealer يعني بيطول معي 3-4 اشهر وانا ما قاعدة عم اشربه يعني، فكنت اشك بس انه ما بدي احط حدا يعني برقبتي. انتي ما في احسن.